الزلزولي يتألق الليلة ويسجل هدف رائع جدا، وكان سبب فوز فريقه ريال بيتيس وتأهله إلى دور 16 من اليوروبا ليج. كما كنشوفوا زلزولي مع الفريق ديالو ريال بيتيس دائما ما يسجل أهداف بطريقة اللي هي جميلة جدا، ولكن مع المنتخب هذا ما كان ينقص الزلزولي. قدم مستوى خرافي مع المنتخب، مستوى عالي جدا، لكن كانت تنقصه اللمسة الأخيرة. يعني مع ريال بيتيس كنشوفوا أن الزلزولي كيتألق وكيسجل أهداف، ومع المنتخب المغربي يعني كانت كتاح له فرص أمام المرمى بنفس يعني الفرص اللي كتاح له الآن وكيستغلها وكيسجلها، ولكن مع المنتخب هذا ما كان ينقص الزلزولي. لكن الزلزولي غادي في واحد المستوى اللي هو تصاعدي مؤخرا، فكنتمناو أنه يبقى محافظ على نفس المستوى، ولما لا أنه يطور من المستوى ديالو ونشوفوا الزلزولي في ال top. شنو بان لكم في الزلزولي؟ وهاد الليلة كان هو السبب في فوز وتأهل ريال بيتيس، وحصل على تنقيط ديال 7.6 ولعب 97 دقيقة. يعني اللهم بارك وزيد في ذلك.